السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. توكلنا على ربي وحبينا نفتحوا صفحة. فتحنا صفحة سميناها Family Car DZ، وهي صفحة تخص كل السيارات الجزائرية وتخص عالم السيارات بصفة عامة. Bon، واش رانا نخدموا في الصفحة هذه يا خاوتي؟ راح نقدموا السيارات، نخدموا presentation of cars، intérieur و extérieur، نخدموا toutes les options تاعها، نخدمو différence بين les prix، نخدمو كذلك différence بين طوموبيلات. راح نخدمو كل ما يخص السيارات خاوتي، وان شاء الله في المستقبل تكون حوايج جديدة، وان شاء الله تكون حوايج ملاحة. نخدمو كذلك واش كاين السيارات اللي يعشقها الجزائريين، السيارات المناسبة للعائلات الجزائريه، السيارات المناسبة للرحلات، كل مجال سيارة نقدموه إن شاء الله. وراح نقدموا كذلك سيارات ال e-commerce. مهم بربي إن شاء الله يكون غير الخير ونقدموا جميع ما يخص السيارات. Bon، واش راه نقول لكم خيوتي؟ أنا إنسان طموح وإنسان شاب، حبيت نفتح هذه الصفحة من قبل لكن ترددت، واليوم قلت خلي نقدم فيديو نشرح فيه محتوى هذه الصفحة. نطلب منكم خوتي تدعموني وتساندوني ولو بقليل. عبالي بخوتنا راح يدعموني وراح يوقفوا معايا. انا انسان شاب وانسان طموح، وبربي ان شاء الله ما يكون غير الخير.